أما والله لقد تقمصها فلان وأنه لا يعلم أن محلي منها محل القصب من الرحى ينحدر عني السيل ولا يرقى إلي فسدلت دونها ثوبا وطويت عنها كشها وطفقت أرتئي بين أن أسول بيد أو أصبر على طغية عمياء يهرم فيها الكبير ويشيب فيها الصغير ويكده فيها مؤمن حتى يلقى ربا فرأيت أن صبر على هات أحجا فصبرت وفي العين قذى وفي الحلق تراث نهبا حتى إذا مضى لسبيله فأدل بها إلى فلان بعده ثم تمثل بقول الأخشى شتان ما يوم على كورها يوم حيانا أخي جابا بين هو يستقيلها في حياتي إذا قدها الآخر بعد وفاتي لشد ما تشطر ذرعين والسماء ذات البروج واليوم الموعود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن رب النور العظيم ورب الكرسي الرفيع ورب البحر المسجور ومنزل التوراة والإنجيل والزبور ورب الذيل الحرور. Tunakaribisha katika mashindano haya ya Qur'ani tukufu kushirikiana nasi. Mashaallah. Hao ni wanafunzi wa madrasatu Ummul Banin inayopatikana Kigamboni Kisota Block 5. Karibuni sana katika madrasa hii, utapata mafunzo ya aina tofauti ya Qur'ani, Nahjul Balagha, hadithi, sira ya mtume na mambo mengi tofauti. Tunawakaribisha nyote kwa mwakani. Karibuni sana. Madrasa hii ni ya wanawake mabinti peke yake, ama ya wanaume ipo matangazo yake yatakuwepo. Shukran sana, asanteni, walhamdulillahi rabbil alamin. Karibuni kwenye mashindano ya Qur'an. Allah